يا مساء الفل على الناس الكل بحسب التوقيت عندكم سواء صبح او بالليل. النهارده مش هنتكلم عن الابراج. النهارده هنتكلم عن شيء نفسي او تنمية بشرية، او هكشف لكم عن شخصية معينة من شخصيات الرجالة اللي احنا بنشوفها في حياتنا، وهي الشخصية التجنبية. اتسألت كتير الصراحة، اللي خلاني اعمل الفيديو ده ان في بنات كتير قوي تواصلوا معايا وقالوا لي هدير، عايزينك تعملي حلقة عن الشخصية التجنبية او الرجل المتجنب، وازاي هي صفاته ونعرفه ازاي وازاي نتعامل معاه. اوكي، فانا قلت حاضر. انا كنت ناوي اعمل الفيديو ده من فترة، بس طبعا حصل لي شوية ظروف كده، فقلت خلاص انا اخيرا هعمله. قبل ما نخش في الفيديو ما ننساش ننزل نعمل اللايك والسبسكرايب، واللي محتاج اي استشارة عاطفية ويتواصل معايا شخصيا يقدر ان هو يبعت لي على الانستجرام. الانستجرام هو المكان الوحيد اللي بيتحجز فيه الاستشارات المدفوعة معايا شخصيا، والادمن بيردوا عليكم وبيقولوا لكم التفاصيل وبيحجزوا لكم مواعيد معايا، وبتقدروا تتواصلوا معايا عن طريق الاستشارات العاطفية لو عندك اي مشكلة. تمام، يلا نخش على الشخصية التجنبية، المريض النفسي اللي احنا اتكلمنا عليه دوت. يلا بينا. معاكم هدير. هقول لكم شوية صفات وقولوا لي في الكومنتات الصفات دي موجودة في الشخص اللي انتوا بتكلموه ولا لا. تمام. انا متأكدة ان نسبة كبيرة جدا من الناس هتقولي هو بعينه. اول صفة، اول صفة عشان تعرفي هي الشخصية التجنبية، هتلاقيه بيخاف قوي من الرفض، بيخاف يترفض جدا، بيخاف او ما بيحبش حد يرفضهم، ما بيحبش حد ينتقدهم. انت لما تيجي تنتقديه انت او اقمتي عليه الحد. عشان كده اول لما بتلاقي حد انت بتتعاملي معاه بتبداي تنتقديه او بتعاتبيه او بتقول انت عملت سويت وي، هتلاقيه بيبعد، هتلاقيه بيبعد قبل ما يتأذي. ده شخص تجنبي، هتلاقيه بيتجنب انه يحس بشعور يعني يحس بشعور القتيل، ان هو وقع فريسة تحت ايد حد. ده شخص تجنبي بيهرب قبل ما حد ينتقد. انت لو جيتي انتقدتيه تلاقيه اختفى شوية، بيعاقبك. ده شخصية تجنبية. رقم 2، تاني صفة في الشخصية التجنبية، هتلاقيه بيفكر كتير قبل ما يخرج اي كلمة بيقولها. يعني هل الكلام اللي انا هقوله ده لما الشخص اللي قدامي هيسمعه هل هيبقى فيه رد فعل منه هيجرحني؟ فما يقولوش. بيحاول على قد ما يقدر يحسب كل كلمة بيقولها علشان ما ينجرحش من رد فعل الكلمة دي على الشخص الطرف التاني. فبيحسب يعني دايما بيقعدوا يفكروا، بيقعدوا هل الكلمة دي لو انا قلتها هل رد فعله هيجرحني، هل انا هتجرح. عنده خوف ان هو يتجرح، عنده خوف من الجرح، عنده خوف من ان هو ينتقد، عنده خوف ان هو يبان في عين الناس ان هو قليل، فبيهرب. ده شخص تجنبي. رقم 3 في الشخصية التجنبية، هتلاقيه حساس جدا للكلام. اي كلمة بتقوليها بياخدوها على كرامتهم. اي كلمة بيقولوها انت قصدك ايه، يعني انا كافية كذا كذا. عارفين الشخصية القماصة، الشخصية القموصة؟ العقرب، العقرب يا هدير، الدلو يا هدير. الشخصية القموصة اللي بتاخد كل كلمة على اساس ان انت هنتيه، على اساس ان انت عملتي حاجة بهدلتيه، دبحتي له حد، قتلتي له قتيل. دي شخصية تجنبية. كل كلمة بتصدر منك بياخدها على هيئة انت بتجرحي فيه، انت بتقللي من كرامته، مش واثق من نفسه كده يعني من الاخر. ده شخصية تجنبية. رقم 4 في الشخصية التجنبية، بيخفوا مشاعرهم يا جماعة. بيخفوا مشاعرهم. يعني ممكن يكون هو بيحبك، ممكن يكون هو جواه مشاعر فياضة ليكي، فياضة. تمام، وبيخفوها ليه؟ لان هم بيشوفوا الحب وان انا ابين مشاعري للانثى اللي معايا ده تقليل مني، انا كده بوريها ضعفي،
انا بوريها قد ايه ضعيف. انا لو وريت لها مشاعري انا كده ضعيف، فانا مش هبين لها ان انا ضعيف. فبيخبي مشاعره، بيكبت مشاعره. ده شخصية تجنبية، جبان. رقم 5 من صفات الشخصية التجنبية، هتلاقيه عنده تردد دايما، شوية يقرب ويبعد، يقرب ويبعد، شوية يبقى اتكلم معاكي كويس ومش عارفة ايه، هوب فجأة ياخد بعضه ويمشي، فجأة يختفي، فجأة يفص ملح ويدوب، وبعدها مثلا بأسبوعين 3 تلاقيه ظهر تاني. الله، احنا بقى نقعد نلعب، احنا عيال. دي شخصية تجنبية برضه. رقم 6، بيستخدموا الهروب كآلية دفاع. بيستخدموا الهروب يعني ايه؟ يعني لو حصل مواجهة ما بينك وما بينه، واول لما يحس ان هو اتحط تحت خانة اليك، او اللي هو هينجرح، او ان هو هيتعرض لموقف مش لذيذ، يبدأ ان هو ايه يختفي. ايوه، يبدأ ان هو يختفي، يهرب. بيستخدم الهروب كآلية دفاع عن نفسه خوفا من المواجهة، احسن ينجرح فيهرب. دي شخصية تجنبية. رقم 7، باين عندهم صورة مهزوزة عن نفسهم، دايما شايفين نفسهم اقل منك، دايما شايف نفسه ان انا مش قدك، او بيبين، او هو ده فكره من جواه، بس هو بيستخدم الهروب على اساس انه مش عارف يرد عليكي او مش بيواجهك. ده شخص تجنبي صرف، شخصيته ضعيفة، يعني شخص مش بيواجه كده وراجل، واللي يحصل وقلبه ميت وبتاع والكلام ده. هو حد جبان جدا. تمام. طيب، هتلاقيهم رقم 8، هتلاقيهم بيبانوا هاديين جدا بس جواهم دوشة. من بره بيبينوا ان هما يعني الدنيا بتتفجر حواليهم وهم قاعدين ولا هم هنا، بس من جواهم بيموتوا. يعني ممكن يكون بيموت من الغيرة، بيتقطع كده، بس من بره بارد. من بره بارد، ما بيبينش اللي جواه غير اللي براه. من جواه حاجة، من بره حاجة بالظبط. دي الشخصية التجنبية. يعني الشخصية التجنبية ده شخص جبان، شخص ما بيتحملش مسؤولية، شخص هتلاقيه دايما بيهرب من المسؤوليات، شخص مش بيتحمل المسؤولية، مش مسترجل كده يا جماعة، مش مسترجل. هي دي الشخصية التجنبية. أنا مش عارفة ليه بتسألوا على الشخصية التجنبية، لأن صفاته معروفة. يعني هو شخص دايما متوتر، دايما متردد، دايما مش عارف هو عايز ايه. الميزان، راجل الميزان كده، راجل الدلو كده، راجل العقرب زي ما قلت، الجدي. في رجالة كتير تجنبيين صعبين. البنت ما بتحبش الراجل المتجنب. تتعاملي معاهم ازاي؟ الراجل المتجنب بيبقى عايز يحس بالامان، لان هو دايما حاسس انه لوحده، دايما حاسس ان الناس هتجرحه، الناس هتديله على دماغه، عشان كده بيهرب، بيحاول ان هو يتحامى تحت حاجة. فدايما بيبقى عايز في العلاقة يحس بالامان، يحس ان انتي مش هتأذيه بكلمة، مش هتأذيه بكلام غير جارح، مش هتأذيه بفعل معين تعمليه معاه. فالحاجة الكبيرة انك انتي تحسسيه بالامان. احسسه بالامان ازاي يا هدير؟ ان انتي ما تجرحيهوش بالكلام، ان انتي ما تقلليش منه. بس هو دي كيفية التعامل مع الشخص المتجنب. واي اسئلة بخصوص الراجل المتجنب اكتبوا لي في الكومنتات. يا رب يكون فدتكم، وان شاء الله تكونوا على خير. باي باي. كان معاكم هدير. سلام.